بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم أحبابي في الله، طبتم وطاب نهاركم وأسعد يومكم بالخير واليمن والبركات. إن شاء الله تكونوا جميعكم بألف خير وصحة وعافية وسلام وأمان إن شاء الله تعالى. معنا أحبابي في الله كما عودناكم وجمعنا لكم وتواترت عندنا بعض الرؤى الجميلة المبشرة الخاصة بإمامنا وسيدنا وقائدنا وحبيبنا الإمام المهدي المنتظر عليه السلام، وقرب إصلاحه وبيعته وفرج الأمة الإسلامية به إن شاء الله تعالى. نبدأ على بركة الله مع الرؤى، والرؤية الأولى بعنوان المهدي والدجال. يقول الرائي: رأيت ليلة الجمعة في مشهد سريع المهدي والدجال، وأحدهما يلحق بالثاني، فرأيت في الأول المهدي وهو يلبس لباسا بالأزرق السماوي ويحمل حقيبة كبيرة، ووراءه مجموعة من المسلمين، فمر بجانب بيت جدي المتوفي بمدينة الرباط بالمغرب، وتحديدا المدينة العتيقة هناك، وكان متجها في طريق مرتفعة شيئا ما باتجاه مقبرة قريبة من شاطئ المدينة، وكان يمشي بسرعة نسبيا وكأنما يريد أن يلحق بالدجال. ثم رأيت الدجال بعده وهو يلبس نفس ملابس المهدي، تيشيرت أزرق سماوي، ويحمل نفس حقيبة الظهر الكبيرة، ويمشي مسرعا وكأنما هو خائف من أن يلحق به أحد أو ينال منه، ولكنه كان في مشيته يريد أن يوحي للناس أنه يلحق بالمهدي، لأن المهدي ليس هو المهدي الحقيقي، كأنما ليلبس على الناس حتى يصدقها الناس بأنه هو المهدي. والعجيب أنني في الرؤيا أعرف أنه هو الدجال، والأعجب أن مجموعة من المسلمين كانوا يمشون وراءه. الفرق بين المهدي والدجال عندما مر بجانب بيت جدي رحمه الله أن المهدي كان متوسط الطول، كأنه يميل إلى الطول قليلا ولم يكن سمينا، وكان يميل إلى البياض، في حين أن الدجال كان أقصر من المهدي وكان سمينا مثل دب صغير، وكأن أسمر اللون في سمرة واضحة، وكان في مشيته أسرع من مشية المهدي، ولكنه في نفس الوقت كان خائفا من شيء ما. أما غير ذلك فلقد كان يرتديان نفس التيشيرت ويحملان نفس حقيبة الظهر. انتهى. أما تأويل الرؤيا: في الرؤيا إجابة عن تساؤل الرائي وتساؤل الكثير من الناس: من يظهر أولا وأين يظهر؟ فيظهر المهدي في المدينة، ثم يتبعه ظهور الدجال، وقد لبس لباسا لرجل صالح، ولا ينتبه أو لا يميزه كثير من الناس أنه الدجال، قد يظهر بصفة عالم أو داعية. ورؤيا مبشرة للرائي أن الله سيحفظه ويعرفك به حتى تنتبه له، والله تعالى أعلى وأعلم. كذلك معنا رؤية أخرى جميلة، والرؤية بعنوان الحسن بن علي يخطب في السعودية. يقول الرائي: رأيت رجلا سعوديا يلبس لباسا عسكريا، ويقف أمامه لوحة كبيرة زرقاء بجانب إحدى الشوارع السعودية، وكان مكتوب على اللوحة شرح لأركان الإسلام ونواقض الإسلام، وعنده عدة أشخاص، فإذا به يقول كلام حفظت منه: هذا ليس إسلام محمد، الإسلام هو العدل، أنتم تعبدون الله وكأنه هو من يحتاجكم، وليس أنتم من تحتاجونه، أنتم لا تقدمون العدل في دينكم، وكأنكم تتهمون الله بعدم العدل. ثم قال كلاما آخر أذكر منه: الله وضع الأرزاق بين الناس في الأرض بالعدل، فأخذ بعضنا حصة بعض، فقال له أحد الأشخاص: ومن أنت حتى تتهمنا بعدم معرفة الدين؟ فقال: أنا الحسن بن علي ابن أبي طالب المكي. انتهت الرؤيا. أما تقول الرؤيا: وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، إن صدقت فهي تتحدث عن المهدي حين يخرج ويوضح للناس دينهم كما أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأسباب بعدنا عن الطريق القويم، والله تعالى أعلى وأعلى. كذلك معنا رؤية أخرى جميلة، والرؤية بعنوان امرأة تسمع هاتفا بالمنام. يقول الرائي: أحد قريبتي استمعت بإحدى الليالي لزوجها وهو يقص عليها عن شخص صالح اسمه محمد بن عبد الله يظهر بآخر الزمان ويملأ الأرض وقسطا، فذهبت للنوم وهي تفكر بهذا الشخص ولا تعلم هل ما قالها زوجها صحيح أم لا، فإذا بها تسمع صوت بالمنام يقول لها: المهدي في الطائف. انتهت الرؤيا.
أما تأويل الرؤيا فهي إخباري عن المهدي وأنه سيكون بالحرم قريبا، والله تعالى أعلى وأعلم. كذلك معنا رؤيا أخرى جميلة ورؤيا بعنوان امرأة نصر من الله وفتح قريب. يقول الرائي: رأيت أشخاصا يحاول كل منهم يكتب بلوح فتح من الله ونصر قريب، ولكن ما كانت مرككة وسيئة كل هذا حتى يضعوها على الأقصى أو القدس بفلسطين. وفي تلك اللحظة رأيت المهدي جاء وكتب على اللوح نصر من الله وفتح قريب، عكس ما كانوا يحاولون كتابتها لكي يضعوها على الأقصى القدس بفلسطين. ورأيت بعد أن كتبها ركزها في تلك اللحظة، أحسست أنه وضعها بعد أن تحقق لي أمر شخصي بحياتي، مع أنه وقت الرؤيا لم يكن قد تحقق لي هذا الأمر. انتهى. أما تأويل الرؤيا فهي إخباري بأن القدس لن تعود إلا على يد المهدي عليه السلام، والله تعالى أعلى وأعلم. كذلك معنا رؤيا أخرى جميلة ورؤيا بعنوان بعث النبي من جديد. يقول الرائي: حلمت أني أقول بعث النبي من جديد، ويقول لي أحدهم هو لم يمت حتى يبعث. انتهى. أما تأويل الرؤيا، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، الرؤيا تبشر بظهور الإمام المهدي عليه السلام، وأنه لم يبقى إلا القليل، وسنشهد الظهور الشريف لهذا الرجل الموعود بحول الله تعالى، فاللهم عجل بالفرج واجعلنا من أنصاره. كذلك معنا رؤيا أخرى جميلة ورؤيا بعنوان المهدي باللباس العسكري. يقول الرائي: أنا الدكتور حسين علي من الأردن، والرؤيا قبل 3 أشهر تقريبا، وبينما كنت في صحن الكعبة من جهة الجنوب الغربي، وإذا أنا بالمهدي يأتي من الشمال ماشيا باتجاهي باللباس العسكري الفوتيك، ويلبس الطاقية الكاب أي لباس الحرب، ومعه بعض الأشخاص قلة، ودار حول الكعبة حتى وصل ركن الحجر الأسود عند الخط الأسود الذي على الأرض. وقف فاجتمع عليه الناس، ولم يكن العدد كثيرا لأن العدد الذي كان حول الكعبة قليل، ولم يلبث إلا قليلا ثم ذهب باتجاه الطريق التي تصل إلى المروة حتى لم أعد أراه، والله على ما أقول شهيد. انتهى. أما تأويل الرؤيا، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، الرؤيا تخبر بأن المهدي عليه السلام مستعد، وأنه مستعد لتلقي الأمر وبداية مهمته، وستكون قلة قليلة 313 كما ورد في الأحاديث الذين سينصرونه في بداية أمره. كذلك معنا رؤيا أخرى جميلة ورؤيا بعنوان أمام المهدي امتحان واحد. يقول الرائي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى اللهم على سيدنا محمد. يقول: سمعت أحدهم يقول: لا تزال أمام المهدي إلا امتحان واحد. انتهى. أما تأويل الرؤيا، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، إن صدقت الرؤيا فإنها تتكلم عن الابتلاءات التي مرت على المهدي، ولم يبقى إلا واحدة، والله تعالى أعلى وأعلم. أما الرؤيا الأخيرة أحبابي في الله، وهي رؤيا جميلة والرؤيا بعنوان رؤيا عن كيفية إصلاح المهدي. يقول الرائي: هذه الرؤيا والله شاهد علي أتت بعدما يئست أن سيكون هناك مهدي، أو أن أحاديثه صحيحة، وذلك بعد قراءة لحديث لا مهدي إلا عيسى بن مريم، ثم مع ضعفه، ولكن أصبحت في حالة إحباط لا أدري ما سببه، مع إيماني بأن كل إنسان ملزم بهدى نفسه، وليس من عقيدتنا انتظاره أو ما شابه ذلك. والرؤيا كانت كالتالي: رأيت أنني قمت من نومي في غرفتي، فوجدت فوق وسادتي كتابا كبيرا أزرق مزخرف مثل المصاحف الكبيرة، فأخذته وبدأت أفتح صفحاته لأقرأه، ولكن لم أستطع من شدة العتمة، وحاولت حتى بدأت أركز لأقرأ ما فيه، ولكن لم أستطع، فأظلمت كل السطور تماما، ووجدت نورا أبيض ينير سطرا واحدا فقط في الصفحة: المهدي يؤتى ملكا وعلما وحكما ورابعة لا أدري ما هي، والكتابة كانت كأنها قديمة. انتهى. أما تأويل الرؤيا، في الرؤيا رد على تساؤل الأخ الفاضل بخصوص الإمام المهدي عليه السلام، فالرؤيا تخبر أن هناك مهديا يملك بأمر الله، ويكون أعلم أهل الأرض حينها وأحكمهم بكتاب الله وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، يرد المظالم إلى أهلها ويقسم المال صحاحا كما أخبرنا رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. هذا أحبابي في الله، فإن أصبنا فمن الله، وإن أخطأنا فمن أنفسنا ومن الشيطان. هذا والعلم عند الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.